أهلا وسهلا بكم في برنامج ثقافة، ويسعدني أن أستضيف فيه الأستاذة الجامعية والباحثة التونسية هالة وردي لتحدثنا عن كتابها الصادر أخيرا عن دار ألبان ميشيل، الأيام الأخيرة لمحمد، تحقيق حول وفاة الرسول الغامضة، وهو كتاب مثير للجدل كما يدل على ذلك عنوانه. أستاذة هالة وردي، أهلا وسهلا بك على قناة فرانس 24. مرحبا بك وشكرا على الاستضافة. كتابك يتوقف عند الشهور الأخيرة من حياة الرسول محمد، ويرسم لوحة قاتمة لهذه الأيام التي سبقت وأعقبت الوفاة: هزائم عسكرية، صراعات عائلية، تجرؤ على شخص النبي من طرف صحابته وصلت حد منعه من كتابة الوصية، ومن ترك جثته دون دفن في انتظار حسم الصراع على السلطة. هل فعلا المشهد بهذه القتامة، أم أنك اخترت أن تري الجانب المعتم في هذا المشهد؟ في الحقيقة عندي تعليق على كلمة قاتم. نفضل نستعمل كلمة مأساوي. البعد المأساوي في حياة الرسول يعطيه نوعا من العظمة، لأنه يذكرني بكل شخصيات التراجيديا الإغريقية. يعني إنسان راقي، لأنه العذاب الذي يتعرض إليه الإنسان هو الذي يجعلنا نحس بإنسانيته وبجماله. نهاية الرسول تشبه نهاية كل عظماء التاريخ. ماتوا بعد هزيمة، ماتوا بعد أن عاشوا محن في حياتهم الشخصية، وفعلا الرسول تعرض إلى محنة في حياته الشخصية، وهي فقدان ابنه إبراهيم قبل أن يقرر أن يقوم بحجة الوداع. تعرض إلى محاولات اغتيال، وكان يشك في أقرب الناس إليه. مثلا لما كان مريضا تقريبا يوم قبل وفاته، أغمي عليه من شدة الوجع، وعطوه لدوه كما يقول كتاب التراث الإسلامي القديم، لدوه، وهو لم يكن يريد أن يأخذ هذا الدواء. فلما استفاق وأحس بأن عنده دواء على شفتيه، طلب من كل الأشخاص الموجودين في غرفته أن يأخذوا من نفس الدواء، وهذا دليل على أنه كان يشك في محيطه وفي الجميع، ويتحدث كثيرا عن إمكانية سمه. طيب أستاذة هلا، الموضوع تعرفين أنه حساس ومثير للجدل في العالم العربي الإسلامي. الملاحظة وبعد قراءته أن هناك شيء من الخفة المنهجية لو صح التعبير. لا نعرف هل هو بحث تاريخي، بيوغرافيا، رواية تاريخية. أين تصنفين الكتاب؟ سؤالك هام جدا، لأنه ليست هناك خفة. الموضوع خطير وحساس، وأنا أعي جيدا المنهج. أتحدث عن المنهج حتى منهجيا وتصنيف الكتاب. المحتوى ليس اختراعا مني، لأن كل الروايات التي أذكرها موجودة في الكتب القديمة، والهوامش العديدة والشواهد العديدة في كتابي تدل على ذلك. المنهجية هي اعتماد الأسلوب السردي لا الروائي، لأنه ليس كل الروايات هو بحث تاريخي، بحث تاريخي يلتزم بكل قواعد البحث التاريخي، يعني قراءة يعني متمعنة في جميع الروايات، السنة وروايات الشيعة، ومبني على مقارنة، يعني نجم نقوله باللي هو يعني أدب مقارن. ثم لأني وجدت أن الروايات مختلفة جدا إلى حد التناقض. مثلا في سبب موت الرسول، البخاري ناخذه كمثل، يقول مات مسموم، ثم يقول أصيب بذات الجنب، يعني هم نفسهم رواية متناقضة عند الشخص الواحد، لم يحسموا هذا الأمر.
قلت كيف يمكن أن أؤلف بين هذه الروايات المختلفة، وهنا ما تسميه أنت خفة منهجية أنا أعتبره تأليف بالمعنى الأول للكلمة، يعني تجميع وتنسيق. وأعتبر أن الأسلوب السردي للأحداث، يعني أني تبعت تسلسل زمني من آخر غزوة، غزوة تبوك، إلى دفن الرسول، هذا التسلسل الزمني له ممكن ميزة يمكن أن نصفها بالبيداغوجية، يعني يعطي بعدا منطقيا للأحداث. فقط كي أؤكد أو أوضح ما قصدته بالخفة المنهجية، مثلا أعطي استشهاد من الكتاب في الصفحة 234. نندهش عندما نرى عمر بن الخطاب أكثر إسلاما من النبي، فريسة للشك في بعض الأحيان، نزوعه المزاجي إلى الشك يدفعه أحيانا إلى التشكيك في صدقية النبي أو رفض بعض الآيات القرآنية، أو على العكس التأكيد على وجود بعض الآيات التي لا يتذكرها أحد غيره. مع الوهن الذي ظهر على النبي بسبب المرض، بدأ عمر يظهر نزعته السلطوية بشكل استعراضي بلغ حد الوقاحة. هذا في الصفحة. عندما نبحث مثلا، فتشت عن الإحالة التي تضعينها، لم أجد أي إحالة. المقولة لم تستقيها من أي مصدر، أو لا تضعين مصدرها، بل تأتي على لسانك. والإحالة الوحيدة أنك تشبهينه بالقديس بطرس الذي كان ميالا إلى الشك. لأني لا أريد التكرار. الاستنتاج الذي قرأته أنت وقفت عند ويل المصلين. الاستنتاج يعني هو تعليق على الأحداث، كان بعد جزء من الكتاب تعرضت فيه إلى رزية الخميس، حين منع عمر بن الخطاب الرسول من كتابة الوصية وقال إنه يهجر. ورجعت إلى التاريخ، صلح الحديبية، عندما رفض كفار قريش أن يكتبوا في الصلح، وهذا أذكره، يعني لا أريد التكرار، لأني منهجيا أعتمد أسلوبا صارما مع نفسي. لما منع كفار قريش محمد من كتابة رسول الله، قال محمد إذن سأكتب محمد ابن عبد الله، لأنهم لا يعترفون به كنبي. عندها عمر بن الخطاب، وهذا مذكور، وهناك مصادر موثقة تقول أن عمر بن الخطاب يومها قال كنت أن أشك في إسلامي وفي نبوة محمد. يعني أنت الفقرة التي قرأتها جاءت بعد أن ذكرت كل المصادر، ثم عندما يتحول الأمر إلى تخيل، نوع من التخيل في نهاية المطاف، لأن حتى في نهاية الكتاب الذي تعيديننا بجزئه الثاني، يعني هناك مشهد شبه مسرحي يضع يده على السيف إلى آخره. هل هذا المنهجية التي اعتمدتها تخول لك مثلا استنتاجات في نفس الوقت تتعلق براهن الإسلام، عندما تقولين إن الإسلام يتجه بخطوات ثابتة نحو الخروج من التاريخ؟ هذا لأنه هناك بعد في الرسالة المحمدية نسي مع الزمن، وهو أنه لما جاءت الدعوة المحمدية كانت ليبشر بقرب الساعة. هناك آيات قرآنية، أحاديث عديدة تشبهين لحظة وفاة الرسول باللحظة الراهنة، طبعاً أنه كان طبعاً سيخرج من التاريخ، وأنقذه طبعاً الصحابة، عمر بن الخطاب خصوصا وأبو بكر، بالمشروع السياسي التي تقولين إنهم قادوه لنشر الإسلام، وتقولي إننا نعيش لحظة مماثلة الآن، وأنه على وشك الخروج من التاريخ. طبعا لأنه كلنا حسينا لما وقعت الأزمة الكبيرة في الإسلام، أزمة عالمية، تساءلنا كلنا عن معنى الإسلام، لأنه هناك عنف كبير، وكلنا نقول ليس هذا الإسلام. يعني أحسسنا بالضياع، أنا شخصيا حسيت بالضياع. قلت لازم هالعنف